انا محترف، انا مانيش bricoleur. ما تكومباريش ال carrière تاعي مع واحد ما عندوش expérience و matériel. انا نتعب، انا نخمم قبل ما نطبق في ارض الواقع. ال métier ماهوش هز وحط، كل واحد في مقامه، كل واحد واش يقدر يمد. انا محترف، انا مانيش bricoleur. ما تكومباريش ال carrière تاعي مع واحد ما عندوش expérience و matériel. انا نتعب، انا نخمم قبل ما نطبق في ارض الواقع. ال métier ماهوش هز وحط، كل واحد في مقامه، كل واحد واش يقدر يمد. انا محترف مش معناها راني نزوخ ونتكبر. انا مانيش bricoleur مش معناها راني نستصغر في اللي راه بادي جديد. الخبرة مش في نهار تكتسبها، وال carrière مش في عام تبنيه. انا نتعب مش معناها راني نشكي ونبين في روحي. انا نطبق في ارض الواقع. هذه معناها بالضمير المهني والخبرة اللي تكتسبها في حياتك والإتقان اللي تجتهد عليه، تولي تقدم في عمل لأي زبون تتعامل معاه باش يفرح ويرضى بها. ما لا اجتهد واخدم واتكل على الله، وربي راح يوفقك وييسر لك طريقك. j'aime و abonner، تبقوا على خير. انا محترف، انا مانيش bricoleur. ما تكومباريش ال carrière تاعي مع واحد ما عندوش expérience و matériel. انا نتعب، انا نخمم قبل ما نطبق في ارض الواقع. ال métier ماهوش هز وحط، كل واحد في مقامه، كل واحد واش يقدر يمد. تبقاو على خير.